السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ هانيين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. البنات الحنطيات، مرحبا بكم. كنشكركم بزاف، كنشكركم على الكومونتيرات الزوينة ديالكم، كنشكركم على يعني التواصل ديالكم معايا. الناس اللي تيجيو عندي، الناس اللي تبعوني حتى للصفر، مرحبا واهلا وسهلا بكم. تنشكركم بزاف. والله القسم البنات الا انا سافرت وجاو عندي الناس في البلاصة اللي انا كنت فيها، وصلوا عليا حتى تما، وكنشكرهم بزاف والحمد لله. بزاف ديال الناس تواصلوا معايا وجاو عندي، مرحبا والف مرحبا. ويعني كنحس بداك الحب ديال الناس، وشكرا لكم كاملين. البنات، غندير لكم فال اليوم ديال الدجاج ديال ولاد خليفة عائشة الخليفيه. حنا مسلمين وطالبين تسليم، عقدوا نيتكم معايا وان شاء الله يكون الخير والتيسير. الله يسر الامر، الله يسهل عليكم والله يفرحكم، وان شاء الله على بركة الله. عقدي نيتك معايا البنت الحنطيه. بسم الله ولا اله الا الله محمد رسول الله. بسم الله ولا اله الا الله محمد رسول الله. بسم الله ولا اله الا الله محمد رسول الله. يا اهل الله، يا رجال الله، يا الصالحين، يا المؤمنين، يا من في النوبة، لا اله الا الله محمد رسول الله. عقدي نيتك معايا البنت البيضاء. سال على البنت البيضاء. بسم الله. اش كيبان لكم؟ بسم الله، بسم الله ولا اله الا الله محمد رسول الله. البنت الحنطيه، عفوا لا كنت قلت البيضاء، راه الحنطيه. فال ديال البنت الحنطيه، ان شاء الله بالخير عليك. البنت الحنطيه بنتي اللي ماش غنقول لك بنتي، مشاكل حيطة بيك، دايرة بيك، مخنوقه، ما بغيتي تنفسي، ما قدرتيش، تخنقتي بزاف، تضغط عليك بزاف، يعني وليتي في واحد الدوامة، ما عندكش منين تخرجي، لا من هنا ولا من هنا. حاولتي، جريتي، جاريتي، ما خليتي ما درتي، امورك هي هي، ما كتنفسي، ما كترتاحي. درتي زيارات، درتي صوابات، درتي فيكم اللي دارت ذبايح، فيكم اللي مشات الليلات، في حضرات قناوه، فيكم اللي ذبحات الميمه، اللي ذبحات الميمو، اللي ذبحات الباشا حمو، كل وحده والحال ديالها. وحتى حاجة ما تغيرات، حتى حاجة ما عندك فيها الخير، كلشي عندك مزموط، كلشي مسدود، بيبان معكسه عليك. بنتي اش غنقول لك؟ شغلك ان شاء الله غادي تقاد، غادي يشد الطريق، غادي يكون عندك بالخير والتيسير. خاصك غير تعرفي ما ديري، راه ما بقاتش في الزيارات كاملين ولا في الذبيح ولا في، شوفي امورك ان شاء الله غتقاد. عندك علاج بسيط ان شاء الله وغادي تيسر لك الامور ديالك. علاجك ما فيه لا ذبيح ولا حتى شي حاجة، وان تورطتي في الذبيح، يعني راكي مورطه في الذبيح، ولكن كاين العلاج، عندك العلاج باذن الله، عندك العلاج، غادي يكون العلاج ان شاء الله، غادي يدير لك ربي مخرج وغيدير لك طريق في الضيق وغتيسر الامور. ما غيبقاش هاد التعاقد، ما يبقاش هاد المشاكل، ما تبقاش هاد الامور تحيطه بك معصباك ومرداك. بنتي كيرقد عليك اليد ديالك، مرة الكتف ديالك كتحسي بيه ثقيل، طايحة عليك يديك ورجليك، وكترعد او كتنمل. الفم ديالك كتحسي بيه بحال كيبغي يعواج عليك وكيتنمل عليك. النص ديالك كامل. حاولي ما تبقيش تعومي في الليل، حاولي تعطي العومان في الليل اتساع. انتي عندك ماليك وجوادك شوية قاصحين، ما تبقيش تعومي وما تبقيش تشوفي في المراية، كتشوفي في المراية بزاف، كتضلي النهار كامل انتي كتماكي وتقادي وتصاوبي وضاحكه وداويه مع المراية، كراه مالك اللي دايرين لك هكاك. عندك جواد وكاينين داخلين حتى الجواد شوية اللي باش غنقول لك الله يصاوب لك بنتي. حاولي ما تبقايش تشوفي في المراية بزاف، حاولي ما تبقايش ديري الماكياج وانتي النهار كامل وانتي مقابله راسك في المراية، كتشوفي في راسك كتسيلفاي وكتقادي وكتصوري. شوفي بنتي هادشي كله الادالك في صحتك، حاولي تعطيه هادشي اتساع. الملكة اللي عندك عايشه ما كتبغيكش تدوي عليها، انت كتهضري عليها بزاف. علاش كتجبديها؟ علاش كدوي عليها بزاف؟ حيت نهار كتجبديها نهار كتحضر لك. حاولي تعطيها اتساع، ما تجبديهاش. هي ملكه ربانية وعندك الملكة ديالك وملكتك زينه، ولكن كتبغي الستر وما كتبغيكش تعاودي. الا حلمتي بها كتعاوديها، الا شفتيها كتعاودي بها، وانك ما كتشوفيهاش، انت كتشوفيها في الحلم، كتباشرك، كتجيك في الحلم، كتحسي بشي حوايج كيوقعوا لك شي حوايج، شي حد احداث كتكون عندك. خصك تبقى بينك وبين نفسك، ما تعاوديش. علاش كتعاودي؟ هادشي اللي كديري راه كيخرج عليك، والملكة ديالك كتبدا تهرب منك. كتبغيش الفضيحه، كتبغي الستره، وما الجواد كاملين كيبغيو الستره، بالاخص هاد الملكة عندك. حاولي تستريها، ما تبقايش تعاودي الامور ديالك. حلمتي، عاوديها في خاطرك. حسيتي بشي حاجه، باشراتك شي حاجه، شفتي شي حاجه، هادشي كيبقى ديالك، ما تعاودي حتى شي واحد، بينك وبين نفسك، وامورك غتقضى. ما دمتي تفضحيها، امورك عمرها ما تقاد، دائما تبقى العكوسات، دائما يبقى عندك داكشي هو ماشي هو هذاك، ولو تكوني ما عرفت شنو كديري لها. الا سترتيها غتسترك وغدير لك كل ما تمنيتي، يعني الحاجة الزينة غتكون لك، حوايجك غيتقداو، يعني الحوائج ديالك كلها غتقضى بجهد الله والنبي رسول الله. بسم الله ولا اله الا الله محمد رسول الله. هذه بنت صغيرة اللي طلعت ليا، هذه اللي عندها عيشه، راه بنت صغيرة من 18 عام حتى ل 30 عام، من 18 عام حتى ل 30 عام، اللي عندها هاد السن وكتشوف هادشي اللي قلت ليها، تحاول تستر راسها. نتوما وارثينو، ما جبتوش من الخلا، هادشي ديالكم وارثينو من جدودكم، عايشين بيه، كبرتوا بيه وهو معاكم. حال حنا كيف كنقولوا الحال حالنا وحنا مواليه. هادشي اللي غنقول. الله يسقي شي من شي، والله يقاد كل حاجة لشي واحد اللي طالب شي حاجة، الله يسر ليه الامر ديالو. سمحوا لي بعض المرات ما كنعرفش نهضر، كتلوى ليا لساني، هادشي غير من الجواد. بسم الله ولا اله الا الله محمد رسول الله. البنت الحنطيه اللي باكية على نجوم الليل، بغيتي توصلي لواحد الشيء اللي هو عمل عندك كيتعكس ليك، او بيعه وشريه، او شي حاجة هكا حاطه فيها فلوس كبيرة دايمه عليها وباكيه وخايفة وكتقولي حتى حاجة ما تقدات، حتى حاجة ما تيسرات، وكاينه فيكم اللي مشات ليها فلوس. كنقول لك بنتي ربي غادي يعوضك عليها ان شاء الله، راه ما غاديش تمشي، غيرجع لك رزقك بجهد الله والنبي رسول الله. هاد العمل غادي يكون لك بالخير والتيسير، غير ستري راسك. كيف كنقول دائما، ستة الحاجة كتقضى، ما تبقايش تدوي وما تبقايش تعاودي، ربي غادي يسهل عليك وغادي يسر لك الامور. في بالك او في خاطرك باغا تشعلي الضو لشي والي صالح، سيري شعليه وامورك غادي تقضى. وكاين اللي باغا تشعل الضو لسيدي حمو، كاينه اللي باغا تشعل الضو لاله عيشه في الحفرة ديالها. ما ننصحكش بنتي بلا ما تمشي، غتجيبي العوارض، انت باقا صغيرة. شعلي الضو غير في اي والي صالح قريب لك، شعلي فيه الضو. انا كنصحكم غير بالاولياء الصالحين لان عندكم ربانيين. شعلوا الضو والغرض كيتقضى وداكشي اللي في خاطرك راه كيوصل. هادو راهم جواد، وجواد راهم تما بحالنا بحالهم، تما كيحسوا كيعرفوا كلشي. بنتي الحنطيه اللي مع الاسمر طويل القامة، عيني شوية بحال مطرطقين، عنده كتاف عراض، حيرك محنك، ما عرفتي تشدي من هنا ولا من هنا. مرة يقول لك انا داخل العتبة، مرة يقول لك لا عندي مشكل، وقع لي مشكل. دائما كيدير الاسباب. هاد الانسان كيتلاعب بك بنتي، غنجيك انا من الاخر. هاد الانسان عطية اتساع، كيتلاعب بك، كيديك ويجيبك ويضيع لك في وقتك، وكيضيع الفرص من يديك، لان جاو شحال من فرصة في يديك وما حاولتي تبعدي عليها، بغيتي تبقاي شاده في هاد الاسمر. هاد الاسمر راه كيتفلع لك بنتي، انتي عاجبك كتقولي مرتاحة ليه، ولكن في نفس الوقت انتي ما مرتاحاش، في نفس الوقت انتي مضيومه وشاكيه على الله سبحانه وتعالى، وتطلبي الله وتطلبي رجال الله باش يوقفوا ليك ويقادوا لك المسائل. هاد الانسان بلا ما تمعذبي راسك وبلا ما تمحني راسك، راه ماشي ديالك. مازال ربي غادي يفاجئ عليك ويجيب لك احسن منه. وانت اصلا كيجيوك الفرص كتدرقي وجهك عليهم. بسم الله ولا اله الا الله محمد رسول الله. بنتي الحنطيه اللي مع الابيض، البنات كيقولوا لي قول ديري لنا الالوان ديال البشره. الابيض كاين ابيض لونه جاي الحموره، فيه الابيض والحمر، وكاين الابيض اللي لونه جاي الصفوره، يعني بيض سفاري، وكاين بيض شوية بحال حميمر شويه. بنتي راه عندك الخير مع هذا الانسان، كيف هذا اللون كيف هذا اللون. هذا الانسان ان شاء الله غيدخل العتبة وغادي يكون لك بالخير والتيسير. كانوا عنده عراقيل ومشاكل، وكانت من بالاخص اللي هو جاي مايل للصفوره. هذا الانسان هذا كانت عنده مشاكل مع العائلة ديالو، ما تقبلوكش ما بغاوكش، ولكن بجهد الله قنعهم، والحمد لله راه غادي يدخلوا العتبة وغيكون الخير والتيسير، وغتكون امورك مزيانه معاه، وغادي يتفاجئ عليك الله وديري معاه حتى الوليدات باذن الله. ولا اله الا الله محمد رسول الله، ولا الغيب كيعلم به الله سبحانه وتعالى. بنتي اش غنقول لك، ربي غادي يفرحك وغادي يهز علامك، علامك غادي يوقف، غادي يكون لك بالخير والتيسير. اللي عندها شي حاجة على طابله المخزن ربي غادي يفكها ليك بالخير. وكاين اللي عندها طابله المخزن بكيتي عليها وضمتي وتغمتي من جهتها، بقى امورك شوية معكسه فيها، ولكن قد ما بركات غتفك باذن الله، غادي تفك وغادي تيسر لك الامر ديالك. كاين اللي عندك شي حاجة ديال الورث نايض عليها صداع، ورث نايض عليه صداع، صداع وصداع كبير، صداع اللي وصلكم حتى للمحاكم. دارت لكم شي تيقاف على هاد الارث هذا، دار لكم شي تيقاف، وليتو غير حالين عينيكم وتشوفوا ما عارفين تاخروا ولا تقدموا. كلشي الدم ديالكم كامل، العائلة كاملة توقفات حتى واحد ما، ولكن الناس اللي داروا راهم خدامين على شغلهم، وما تخافيش ربي غينصفكم وغادي يجيب لكم حقكم حتى لبين يديكم. هذا ارث وربي حلو ليكم، وان شاء الله يكون بالخير. شي وحده فيكم طويلة سمراء عريضة هي اللي كتجري وتجاري وكتضرب في تماره باش تفك هاد الارض او هاد الارث، وربي غادي يفكو ليكم ان شاء الله. هادي راه بجوادها، ما تخافش، راه فاش ما حطيتي يديها كتيسر لها امورها، وغادي تيسر وغادي تفك هاد الارث هذا، وغادي تقاد لكم ان شاء الله. راه ما غادي يبقى حتى حاجة، كلشي غادي تيسر، كل واحد غادي يدي حقه، حقك عند الله سبحانه وتعالى، وربي ما كيضيعش الانسان، وبالاخص في هادشي ديال الارث. ان شاء الله يكون لك بالخير وتيسير بنتي، وغادي يغير لك الحياة ديالك. بنتي الحنطيه عندك زيارة شاده طريق، باغا تمشي لسيدي علي ولا باغا تمشي لمولاي ابراهيم، كتبان لي الطريق فيها الجبال. واش الطريق ديال مولاي ابراهيم ولا الطريق ديال سيدي علي؟ حنا مسلمين وطالبين التسليم. عندك الزيارة بالخير والتيسير، عندك الزيارة بالفرح، وانت ناوية ديري شي معروف او ديري شي صدقه، ان شاء الله تكون لك بالخير والتيسير، وربي غادي يفرحك وغادي يعطيك من حيث لا تحتسبين. هاد الصدقة هادي غترجع لك بالضوبل ان شاء الله. داكشي كاع اللي نويتيه في خاطرك غادي تيسر لك باذن الله. بنت رجال الله، بنت الكوحل وبنت الميمه السودانية، ان شاء الله لك بالخير بنتي. الله يقضي غراضك، والله يوفي مرادك، والله يعطيك ما تعطي، والله يسقي شي من شي، والله يسر الامر، والله ياخذ الحق في الظالم. بنتي الحنطيه، اش غنقول لك بنتي، انتي حنينه، واللي جا عندك ودق بابك ما كترديهش، كتكرمي كل من دخل لعتبتك، كتوقفي مع الناس. انتي كتباني ليا بحال راجل، كتجري كتكوفري، ما كتستسلميش. انتي تبارك الله عليك قوية، قوي هو الله سبحانه وتعالى، ولكن انت كتباني ليا قويه، انسانه جديه، انسانه عندك واحد الهم في قلبك، كتبغي الحاجة تكون ناضيه، الحاجة مزيانه، ما كتبغيش الظلم، ما كتبغيش التعدو، ما كتبغيش بزاف ديال الحوايج. كتوقفي مع النساء وكتوقفي مع الرجال، وربي غادي يسر لك وغادي يفرحك. قد ما درتي الخير قد ما ربي غيعطيك وفيض عليك خميرته باذن الله. الخميره غتفيض. انتي جزاريه، بنت الجزاره، تدخلي وسط المضاربات وتدخلي وسط الجناوه وسط السيوفه وما كتخافيش، خوف من الله سبحانه وتعالى، وما كتاديش وما كيوقع لك حتى حاجه. ولا حطيتي يدك حتى في اي حاجة ربي كيسر فيها وكتفاجئ وكتبرد الامور. هادشي من جدودك، انت وارثاهم. لا اله الا الله محمد رسول الله. كتبان ليا شي حنطيه مريضه، مريضه كاينه في يعني على طابله الطبيب، يعني الطبيب انا كيبان لي انا طبيب، وان شاء الله راه بالخير وتيسير. بنتي ما تخافيش، عندك شي عملية او شي حاجة باغا ديريها ما تخافيش منها بنتي، غادي تيسر لك الامور ديالك وباذن الله غادي يكون الخير وتيسير. انت شوية خوافه، ما تخافي والو، كلشي ديال الله سبحانه وتعالى، الاعمار بيد الله، وما تخافيش، العملية غدوز بخير وعلى خير وغيكون لك بالخير وتيسير ان شاء الله، امورك غتكون بخير. وحتى اللي مريضه وعندها صحيحتها قليله، كتنهجي، ما كتقديش تطلعي في الدروج، ما تقديش تتمشاي، كتوقفي، مازال ربي غادي يسر لك الامر ديالك، ومازال غتنفسي، ومازال غادي يكون عندك ان شاء الله العلاج، عندك العلاج ان شاء الله باذن الله، راه غتعالجي وغتصحي، صحيحتك غترجع. قادي امورك، ديري الابطال، لان كاين فيكم اللي كتبان لي عندها سحر تماريض، ديري الابطال، ديري ابطال ان شاء الله بالخير والتيسير، غادي يكون لك بالخير والتيسير، وغادي تصحي وغادي تنفسي وما غاديش يبقى عندك هاد التماريض ان شاء الله، الله ياخذ فيهم الحق. بنتي الحنطيه كان هذا هو الفال ديالك، وسمحي لي الا ما طولتش، سمحي لي بزاف البنت الحنطيه، كنشكركم بزاف الحنطيات، كنموت عليكم، كنحماق عليكم، شكرا لكم بزاف، شكرا لكم الدعم ديالكم، ما تنسونيش في القناة ديالي، دعموني وتعطيوني القوة ديالتكم، راه حتى هي كتعاونني انني نبقى نحط لكم فيديوهات، واخا انا مقصرة في حقكم، ولكن الحمد لله ما عنديش الخيار. تنتمنى راكم عارفين بنات رجال الله واللي تيخدموا رجال الله وما تيساليوش، راه ما يقدروش يديروا لكم فيديوهات كل نهار. انا ما تنساليش البنات، انا كنخدم رجال الله بزاف، تنكونوا عندي زيارات للناس، وكيكونوا عندي الذبيح ديال الناس، يكونوا عندي الليلات ديال الناس، ما تنساليش، ما تنقدرش ندير لكم فيديو كل نهار. وكنشكركم بزاف والله يخلف عليكم، وبالاخص البنات اللي كيتواصلوا معايا وكيصيفطوا لي هدايا، تنشكركم بزاف. الهدايا ديال رجال الله، يعني غير ديال الجواد، ومرحبا والف مرحبا وشكرا لكم. نتمنى فيديو يكون لكم بالخير والتيسير، يدخل عليكم بالصحة والراحة، ومبروك عواشركم، والله يعطيكم الخير والتيسير ان شاء الله.